خدامه على برا، داخل خدامه عندك متعلمة في الدار. شنو غيخرج لي كاع من هذا الشيء هذا؟ ما عندي حتى شي حاجة من هذا الشيء. الله يخليك خليني نمشي بحالي. هذا الشيء كان عندنا هذه 60 عام، كان عندنا الطلاق اللي عندنا اليوم، كان عندنا العدوانية اللي كاين بين الذكر والانثى اليوم. دابا انتم فرحانين بهذا الشيء هذا اللي كتقولي لي. انا في الحقيقة ما بغيتش نكون نشبه. علاش واش كندخلوا لداخل بجوج ما كنتعاونوش بجوج؟ وما غيبغيش الراجل، حيت الراجل الظروف تغيرات وهو ما باغيش يتغير. اذا ما غيقدمش تنازلات. علاش ما يقدمش تنازلات؟ ما يقدمش تنازلات حيت ورث. على هادشي خصنا نخدموا ان الراجل نردو حتى هو مراة. صافي نخدموا على هادشي هذا صافي. وعلاش ما نخدموش على الحاجة اللي جربناها هذه 60 عام وكانت ناجحة؟ علاش ما نخدموش؟ علاش بغيتو تجربوا شي حاجة اللي المراة الراجل تحولوه؟ ماشي ضد انك تدخل الكوزينة او تشتغل او تعاون، لكن راه كل واحد خصو يبقى عنده دور. حنا في مجتمع راسمالي ليبرالي غيرنا ما هو macro، اذا automatiquement داك الميكرو تا هو غيتبدل. لا، غادي نبعدوا على الهوية ديالنا. ما كتطرحوش على نفسكم سؤال تقولوا شكون اللي وصلنا لهذا الشيء هذا؟ واش حنا هذا الشيء ماشي مقصود؟ واش ما كاينش شي ايادي خفيه تشتغل باش تفككنا، باش تشتتنا، باش تخلي داك الشيء اللي عندنا حنا كيميزنا كمسلمين ضرب الباباه ثلاثة ونتشتتوا ونرجعوا بحالنا بحال حتى هما الاخرين وبقى يتفرجوا يضحكوا علينا؟ ما حنا غربيين، ما بقينا مسلمين. سمحنا في الاسلام ديالنا، سمحنا في الاخلاق ديالنا، سمحنا في القيم ديالنا، ورجعنا كنتشبهوا بما لسنا.